باريس لو عندها خبلان بدون تفكير متعنات. حاضر يا ماما. اوعي تنسي باي باي. مستحيل، ياسمين مناخيري غلط خالص. مش فارقة طبعا، وهي تفرق معاك ايه؟ مش قادر اصدق بعد كل اللي مرينا بيه سوا انتوا بتشكوا فيا. قولها ايه؟ قربنا نمسك يا ماكسيمس. لا يا حبيبي يا غالي. ها؟ في نفسي برا يا ماما. حلو. اتصل لهتجاوبي. أكبر. لا ما يتهيأليش. مش أحلى أكلة مفاجأة. طيب ماما، هو في حاجة؟ مش حاجة غلط. أوكي، أنا فكرت كتير في اللي اتكلمنا فيه الصبح. يا ريت ما تقل. الموضوع ده انتهى. لا يا ماما، أنا عايزة أقولك إنك فاكرة إني الموضوع ده انتهى. صدقيني رابنزل، أنا عارفة نفسي كويس. رابنزل عشان خاطري اقفلي الموضوع. هايل، بقيت أنا الشريرة. ده يبقى ايه؟ عايزة دهان. بس دي رحلة طويلة قوي يا رابنزل، بتاخد 3 أيام. في امان لوحدك. انا هبقى في امان طول ما انا هنا في البرج. هرجع لك بعد 3 أيام اكتر، وانا بموت فيك. جاي ليه؟ ومش خايفة منك خالص. انت تبقى مين؟ وعرفت مكاني ازاي؟ بس ينفع اقول حاجة؟ هاي. مين غيرك يعرف المكان ده يا فلين رايد؟ حصلت لي مشكلة، كنت بتفسح في الغابة، شفت البرج بتاعك و... ما يخطرش على بالك. في الزلعة دي مش كده؟ ممكن تبطل بقى؟ دلوقتي مل ايه بشعري؟ هتقصه؟ ايه؟ تبيعه؟ أبداً. لحظة، انت مش عايز شعري؟ ايه اللي هيطردوني؟ شفت البرج ده وطلعته، دي حكايتي. انت بتقول ده شكله كلامه معقول، وما عندوش أنياب. بصلي هنا. انت تعرف ايه؟ حلو، بكرة بالليل هيبقوا ينوروا السما. انت هتوريني الطريق، تاخدني عند المصابيح وترجس، انا هبقى رجع لك شنطتك. ده الاتفاق. يا للأسف انا والحكومة مش مستلطفين بعض اليومين دول، ومش هقدر. سميها اي حاجة، حظ او نصيب، قولهولك ده.
حتى لو حاولت عمرك ما هتلاقي شنطتك الغالية. ورجعك للبيت وبعدها هترجعي لي شنطتي؟ بوعدك. خلاص استعنا بالحنين. بدك تشوفي المصابيح بجد؟ انزلي يا حلوة. باقي خطوات من فوق والشجاعة فين؟ مني قوي. ولا يهمني طالما ما تعرفش مش هتهم. ممكن تروح فيها. ده احساس. ابقى بنت وحشة. انا هرجع. انا عمري ما هرجع البرج ابدا. احلى يوم. انا اصلي حاسس كده انك في حالة صراع خطير. توضح عندي ام بتقلق جامد منعت خروج بنتها حاجة دمها تقيل. كده على شوية مغامرة مش وحش بالعكس مفيد. بنتك تستاهل كده؟ لا. هل ده ممكن يكسر قلبها ويحطمها؟ طبعا نصين. وكمان يحطمها؟ انت معاك حق. بالظبط مش كده؟ يا خط كده بس هعفيكي من الاتفاق. ايه؟ طب رجعي لي شنطتي وبالشكل ده تستعيدي علاقة الثقة المتبادلة فينا في طريقه. لا انا لازم اشوف المصابيح. ما تنرفزنيش. هعفيكي من الاتفاق. ايه؟ طب رجعي لي شنطتي وبالشكل ده تستعيدي علاقة الثقة المتبادلة فينا في طريقه. لا انا لازم اشوف المصابيح. ما تنرفزنيش. انا اسفة. انا يظهر شكلي خفيفة شوية. انتي جعانة؟ اعرف مطعم حلو قوي. اهو مطعم البطبيط. ما تخافيش ده مكان مش عايزك تخافي مثلا وتلغي الفسحه بتاعتك ولا ايه؟ انا جرسون عايز احسن ترابيزه عندك. ريحه تهبل. عايزك تاخدي نفس عميق. ايه بالنسبه لي نصها ريحه عرق والنص التاني ريحه حاجه اوحش من العرق. شعر جامد طاح. انت شايفه كل الدم اللي في شنبه ده؟ مدهش فعلا. عندك دم. البيت ملناش بخت. أفضل لك تروحي. على كل حال ده مصمت خمس. دي صورتك. تمام زيزو روح عندها الحراس. حاضر. هشتري بالمكافأة. أنا محتاج الفلوس. لا أنا اللي محتاج. أنا مفلس. سيبوا في حاله. أرجوكم يا حضرات سيبوا المرشد بتاعي. نزلوه. طريق ومحتاجة انه ياخدني اشوف المصابيح لاني فضلت احلى بشوفهم كل يوم في عمري. اتمنيت حاجة في مرة. كتيرة وابداع اجرام في حالة الفابريقة. ما الحلم انك تكون عازف موسيقى. هتشوفيني يعني.
برزع بصوابعي زي النار علشان جوه في قلبي في حلم جميل حلم جميل مع ان طبعي حان عندي زي الناس عالسحنة شوف رجلي صابعها كتير وشها اصلا ادي بنتفزع في مركب حبنا عاشق مش محارب علشان جوايا في قلبي حلم جميل بالمؤكد يوم حبقى عاشق اصيل راح بيحلم وزي الناس في قلبي حلم جميل انا بفهم في شغل الديكور تمثيل مثل خيول ومعيز لا لا اسف قوي ما بغنيش يا بتمنى اعيش حياة اتمتع بيها اشتي حوالي اجبل فلوس اتمرخ فيها وانا كمان نفسي اشوف بالسما الاناديل في كل حقيقة لاني عندي زيك حلم جميل كل احلامنا تخلينا بني ادمين متفائلين بهبل علشان جوه في قلبنا حلم جميل ايوه جوه يا قلبي حلم جميل رايدر هو فين؟ أنا عارف المستخبي هنا هتقوم لو لازم الأمر يقلبوا هيحصل حلمك مقرف بكلمها هي بتهيالي هو ده اللي أنت بتدور عليه مسكت ماكسمس حلم لا لا أحلام أنا إزازة طويلة مضهجة بطل عبط يا دهول بصراحة لازم مش هقولك حكايتي مع اني مشتاق جدا اسمع حكايتك انا عارف اني انا بقى هسألك وخلاص طالما انتي نفسك قوي كده تشوفي المصابيح لا دار اجري يستحسن نفترض دلوقتي ان مفيش حد هنا بيحبني يا حلاوة ده شكل تبطاصة قبل كده فلين خلق وشوشكو ملخبطة اسمي الحقيقي يوجين فيتس هيربرت ايه؟ انا عندي يا وردة المعايير خلي القوة تبان شيء غير متوقع يوجين شعرها مش بيبرق بس
حقتله. لازم يستحسن تبطلوا تقلدوا الكلاب اللي ما فيش داعي للعنف. حلو، لو هعرض عليكم حاجة تسوي ألف تاك تخليكم أغنى من الخيال، وكمان عندي حاجة. تبقى إيه الحاجة الأحلى؟ الأحلن رايدر. أسفة بس أرجوك وردة المعي خلي اللي كان اللي ضاع خفف الجروح ركان يرجع اللي ضاع انا مش دي مخضوضه، انا بس مذهول من طول عمره كده اهو. ماما قالت لي كتير بس مجرد ما يتقص يتحول بني ويفقع، عشان كده ماما مش بتسمح لي. عشان كده عمرك وبرضه هترجعي له تاني؟ لا اسمك يوجين فيتس هيربرت ها؟ مظبوط. بلاش تقولي لحد على السر ده ماشي؟ دي حاجة سرك في الحفظ والصون. الحرامي مننا ملوش. هروح أجيب حطب عشان النار. نسبة أنا عاجبني يوجين فيتس هيربرت أكتر من فليم رايدر. ياه كان كابس على نفسي. بس أنا ما كنتش. إزاي عرفتي مكاني؟ الوعود ورحت ماشية وراهم. ماما ماني أنا قمت بمغامرة فظيعة وشفت وتعلمت. ربيكي يلا يا رابنزل. ماما لحظة أظن بني بيحبك. بس يا رابنزل بطلي عبط. بس فهمي وصدقتيها وده يؤكد لي البراء. هيحب فيكي إيه فوقي بقى لنفسك؟ مش مع مامي؟ تعالي لمامي. ده أنا كده أنا فهمت. رابنزل كده كبرت. رابنزل فهمة وحلوة. أنيسة عال لو حاسة بأمان روحي له واديه. يسعى إليه وبيكذب عليكي هياخده منك ويطلع في لحظة والمية تكذب النار. بحبك هنشوف وإن مهربش أبقى خسرت. ماما استني لي يبقى هيبقى شيء مدهش. مالك في حاجة؟ أصلي كنت سرحانة شوية. لا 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 ابعد عني. وقف بس دي نفسك. بالراحة بس يا بابا اهدى. اقعد بقى. سيب اللي في بقك سيبها. انت فعلا ولد امور. امور قوي. الوحش ده في كل حته. نعم يا اختي. مفيش حد بيقرب. قالك ده حصان وحش قوي. لا ده حصان طيب يا ماكسيمس. لا انت اكيد بتهزري. يوم في عمري كله وعندي طلب. انا مش عايزاك وكمان
ماكس خافش مشتريهم أغلبهم. أنت موديني على فين؟ ضلت أبص من الشباك 18 سنة بحالهم، كنت بفتكر إنه ممكن إحساسي ده يطلع. أنت موديني على فين؟ ضلت أبص من الشباك 18 سنة بحالهم، كنت بفتكر إنه ممكن إحساسي ده يطلع أوهام. طب ولو طلع صح؟ هتدوري على حلم جديد. بس أنا أصلي كنت خايفة ودلوقت عايش في أحلامي بجري وطول الوقت عمري ما شفت الدنيا هي قدام عيني دلو ومعها وطريق مغرب والسماء من فوق صافية والقلب لا طبعا لا اسف كل حاجه تمام ورايا بس حاجه لازم اعملها اوكي راجع لك ما تقلقش يا باسكال اخيرا لقيتكو دورت عليكو في كل حته يا ولد شكل غريب ها شكلهم بقى حلو قوي عشان انا سبتكم اتفضلوا تاج اهو هتوحشوني افتكر انت ناوي تخدعنا تاني ولا ايه تبقى اكبر من التاج بكتير احنا عايزين ده انا كنت خايفة تكون هربت من هنا بالتاج وسبتني شوفي بنفسك يوجين تاج قصاد بنت بشعر مسحور تفتكر لا رابونزل بنتي حبيبتي ماما ازاي عرفتي كنت قلقانة عليكي قوي يا روحي ويلا بسرعة قبل ما يفوقوا اريح لك نخلص بسرعه يا رايدر ولكأن حاجه حصلت دو يا رابونزل حاولت احذرك من قسوه العالم الناس دي
قول مش انتوا مش فاهمين البنت في خطر. استنوا رابونزل عندك. انا الاميره المفقوده يا رب. عارفه اني بكره البرطامه. انا ابقى الاميره المفقوده. انتي سمعاني يا ماما؟ رابونزل انتي فاهمه انتي بتقولي ايه؟ معقول الكلام الفه؟ كل اللي عملته ده عشان احميكي منهم. مستخبيه من الناس اللي ممكن يستغلوا قوتي. رابونزل وانك عملتي فيه ايه؟ المجرم هيعدموه عشان جرايمي. ما تزعليش اسمعيني، كل حاجه كده رجعت. رايك في الدنيا كان غلط ورايك فيا انا كان غلي شعري التاني. ابدا حلو، هوريكي الوش التاني. في قول كلمه السر. ايه غلط؟ افلت ثواني واحد. ثلاثة. ها مدهشة صح؟ راسك تحت. راسي تحت. ضم ايديك. ضم الايد. افتح ركبك. افتح ركبك. عايزني افتح ركبك. ها انت. شكرا. متهيألي طول الوقت ما كناش قادرين نفهم بعض. شفتي بقى تسببتي في ايه؟ ما تقلقي. اما احنا بقى هنروح لمكان. قومي ليش؟ لا مش هبطل. لو خليتيني انقذه هروح معاكي وعمري ما هحاول اسيبك. خليني بس اعالج جرحه وانا هفضل اوعدك هسمع كلامك. عشان لو طلع في دماغك. اتنفس. ما اقدرش اخليكي تعملي كده. وانا ما اقدرش. هيضيع. اسمع كله هيبقى تمام. يوجين. لا لا عملت ايه؟ جين لا خلي القوة تبان. هي رجعت لك. انت كنت وانت حلمي. خفف الهم رجعي الهم. عمري قلت لك اني بحب الشعر البني؟
يحصل بعد كده. المملكة واستمر الاحتفال لمدة أسبوع بحاله وبصراحة، والجدع ده أخيراً لقى نصه الحلو. وبفضل ماكسيمس الجرائم كلها اختفت من المملكة في يوم وليلة. ومحصول التفاح وباسكال ما تغير. وأخيراً رابنزل رجعت بيتها وبقى عندها أسرة بتحبها بكل عدل وحكمة على طريقة باباها ومامتها. وطبعاً فاضل سؤال واحد، هل أنا ورابنزل اتجوز بعد سنوات طوال من الإلحاح الرهيب الأليم؟ توافق يوجين.